انا موال والله يا اللي نقبضو ما نسخوش ماني راجل. انا موال والله يا اللي نقبضو ما نسخوش ماني راجل. السلام عليكم، ديما معكم الجوكر الباري ضد التفاهة وقلة الادب. سمعتوا هذا الموال واش كان يهدر؟ قال لكم اللي نحكموا نكون ما نسخوش مانيش راجل. وانت شكون اللي يسلخك انت؟ قول انت شكون اللي يسلخك؟ قول يا المسخ يا المدح، انت شكون اللي يسلخك؟ شفتوا الفيديو هذا بتعرفوا بلي هذا موال حاقدين على الشعب. شفتوا حاقدين على الشعب، عندهم حقد على الشعب. دوك نعطيكم فيديو، دوك نعطيكم الفيديو تاع المواله في رومانيا والخرفان تاعهم ياكلوا الحاجة الزينة، ياكلوا قنوار الحشيش الزين، مش كيما تاوعنا ياكلوا الغنيلو sachet، ياكلوا الكواغط، ياكلوا اي حاجة خامجه ياكلوها باش يقول لك راني ساهر وتعب، مو تعب ما والو، يكذبوا والله قا يكذبوا. ونشوفوا المواله، حتى المواله تاعهم يا دين ربي تاع رومانيا، راه قال لك سيمام على وجوههم، تقول البراءة في وجوههم. حنا تاوعنا تقول ابا جهل وخوه. différence كبير، différence كبير. ويجي هذا يعيوا لك مخك في الفيسبوك وفي مواقع التواصل الاجتماعي. هار كامل كل عام يندبوا علينا، كل عام يا كامل يندبوا علينا وجوه الشر. différence كبير. شوفوا بعينيكم واحكموا انتم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.